كابتن عز الدين خير. كنا جبنا قضايا تبع اللي بنزرعها الثانية جت طبق. رب العالمين. جرح بسيط. كسر.